لا يكون المتقي متقيا حتى يكون للطاعة فاعلا وللمعصية مجانبا، لكنه في ذلك كله ولا بد أن يكون مقتديا برسوله صلى الله عليه وسلم، فلا أن يبتدئ أمرا من عند نفسه، ولا أن يبتدع طاعة يبتدعها لله جل وعلا يتعبد بها لله، ولا أن يفعل أمرا لم يأت به سنة ولم يدل عليه دليل. إن الأمر بالتقوى من أعظم ما يجب على أهل الإيمان أن يحصلوه، ويجب على أهل الإسلام أن يعالجوه، وأن يكون سبيلا لهم في حياتهم وأيامهم ولياليهم، وأن يحرصوا على تقوى الله في كل شؤونهم. فليست التقوى فقط في المسجد إذا دخلته، ولا في الصلاة إذا حضرت، ولا في الواجبات إذا فعلتها، ولا في الحج إذا أقبلت عليه وتجردت له، ولكن التقوى في ذلك كله، وهي في كل حياتك وأيامك ولياليك. إن كنت في البر أو كنت في البحر أو كنت في الجو، إن كنت في جلوة مع الناس أو كنت في خلوة، إن كنت حاضرا أو كنت مسافرا، إن كنت في بيتك أو كنت متاجرا أو كنت موظفا عاملا، فلا بد وأن تكون لله جل وعلا متقيا. هذه حقيقة التقوى. التقوى في كبير الأمور كما تكون أيضا كذلك في صغيرها، فإن رأيت صغيرا فاعطف عليه وذاك من تقواك لربك، وإن رأيت في طريقك ورقة كأن فيها اسم من أسماء الله جل وعلا فاتقها وابتعد عنها، أو قف واحملها وارفعها، فإن ذاك من تقواك لربك واعتبارك لأمر الله جل وعلا في ذلك. هذا هو حال التقوى، وهذا هو حال المتقين في كل أحوالهم.